فوائدها ايه بقى العشبه ديت يا جماعه؟ اول حاجه كده الجهاز التنفسي بالكامل العشبه ديت بتقي منه، بتريح الصدر بتاع الحمام، بتريح الكحه لو الحمام عندك بيكح، لو الحمام عنده برد ورشح وبينزل مخاط من مناخيره برضه بتريح، بتنظفه، بتنظف صدره. اي حاجه خاصه بالجهاز التنفسي عند الحمام العشبه ديت وقايه ليها. طبعا احنا بنتكلم في فصل الشتاء لان انتوا عارفين ان فصل الشتاء بيكون البرد فيه اقوى من فصل الصيف، يعني الحمام بيجيله برد في الشتاء اكتر من الصيف بكتير، عشان كده احنا بنستخدمها في فصل الشتاء. بتعمل ايه كمان؟ فاتح شهيه